السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. هذا الفيديو تا هو كيدوي على ال CPE. المهم الاخوان، الفيديو ان شاء الله غادي يكون صراحة غادي نتعمقوا شوية في المشاكل والحلول ديال المشاكل اللي كيطراو في ال CPE. Donc اي مشكل عندك اخويا راه تفرج في الفيديو، راه غادي يكون الذكر ديالو. حنا الحمد لله بالخبرة ديالنا اللي دامت في ال CPE الحمد لله سنين، راه غادي نقدر ن partager معاك اكثر المشاكل ولا اغلب المشاكل اللي عايشتهم مع ال clients ديالي من نهار خرج CPE ليومنا هذا. المهم كن partager يو الخبرة المتواضعة ديالنا ونحاولوا نعطيكم الحلول، والحلول اللي كاين ليها الحل والحلول اللي ما كاينش ليها الحل. وانا راه الاغلبية المشاكل اللي كنجيريهم في ال CPE راه الحمد لله كنحلوهم والحمد لله. المهم الاخوان، اول حاجة غادي ندويو عليها ومن parmi الحوايج اللي كنقدروا نديروا بها ال diagnostic ديالنا، يعني التشخيص ديالنا، هي les voyants ولا البولات. المهم الاخوان، انا راه ديما كنعاود نقولها وناكد عليها انني انا كندوي بواحد الجمل بالدارجة باش الناس كلها تفهمني، اللي قاري واللي ما قاريش، واللي فاهم ال domaine واللي ما فاهموش. اول حاجة واول نصيحة خويا، عندك مشكل في ال CPE، ال reset. اول حاجة هي ال reset. شنو غادي دير؟ ال reset. كيفاش كديروا ال reset؟ كتجي لهاد الروتور. المهم الروتور كتجي هنا في هاد la phase هادي د ال reset، كتبقى بارك عليها يعني واحد 10 les secondes حتى كيبانوا لك هاد البولات هادو. انا راه exprès جبت جوج ديال les CPE باش نخلي واحد شاعل وواحد ها تيبانوا لك هادو كلهم طفاو وعاودوا شعلوا. هادي اول حاجة. Donc عندي مشكل كندير reset. اول حاجة درت ال reset ما تحلش ليا المشكل، واخا حنا ندوزو ثاني. اول حاجة ثاني شنو هي؟ كنشوفوا من البولات اللي شاعلين في ال CPE. هو الاول CPE فيه بولات كيشعلوا، je pense راه اغلبية الناس اللي عندها ال CPE غتلاحظ هاد الحاجة. البولات اللي كيشعلوا في ال CPE هما هاد الالوان التالية: عندك الاحمر وعندك الخضر وعندك الزرق وعندك ال orange يعني الليموني. عندك اخويا الاحمر، مثلا انت مركب la carte وشعل لك الاحمر، يا اما la carte فيها ال code PIN يا اما عندك شي مشكل فيه. والحمر قليل فاش كيشعل، راه لا شعلتيه بوحدو بلا la carte راه غيشعل لك الاحمر. هذه يعني نقطة وضحناها. غندوزو للون الثاني اللي هو ال orange. ال orange حتى هو parmi اللوان اللي كيطلعوا الناس بزاف. ال orange لا كان orange fixe يعني ما كيطفاش ويشعل، يعني orange راه la carte خدامه مزيان، يعني راه CPE قاري la carte، راه ال connexion عندك خدامه، كلشي parfait. الا كان ال orange كيطفى ويشعل، عندك جوج احتمالات: يا عندك مشكل ديال l'APN، يا CPE ما قراش la carte، يا انه مشكل ديال القضية ديال من الناحية ديال سميتو، من الناحية ديال ال code PIN، يعني la carte فيها code PIN. يعني خويا la carte اللي كتركب في ال CPE ما خصش يكون فيها ال code PIN. يعني هادو هما اللي كاينين. عندك ثاني الخضر والزرق. الخضر والزرق والليموني هما تدرجات ديال ال réseau. مادام الليموني والخضر والزرق خدامين، بولات شاعلين fixe ما كيطفاوش، راه الويفي خدام عندك، راه ما كاينش مشكل فيه، يعني راه ال CPE قاري la carte وعاطيها la connexion، يعني راه ال CPE ما عندك مزيان. ليموني كيطفى ويشعل، يا اما la carte ما مخلصاش، يا اما la carte ما مقرياش، يا اما la carte فيها ال code PIN. يعني حنا وضحنا. كاين ثاني الخضر كيطفى ويشعل، و parmi هذا الحوايج اللي يقدر يخلعك هو الخضر كيطفى ويشعل، كيكون فيه مشكل في ال firmware. ديك الساعة تواصل معنا ونقدروا نشوفوا معاك، نديروا ال diagnostic ديالنا، وكيكون في الغالب خصك تصيفطوا لينا باش نشوفوه ونديروا له ال diagnostic ونشوفوا واش غيخصو upload جديد ديال ال firmware، يعني فيها بزاف الحيتيات. يعني احنا دوينا في المشكل الاول ديال البولات وشنو غادي دير. كاين مشكلة الاخوان ثاني اخر، واحد المشكل اللي لاحظته مؤخرا اللي صراحة هو مشكل نقدروا نسميوه شوية غير خاصو شوية التركيز. كاين اللي كياخذ CPE ديالو. المهم انا هنا بحال هكا على الشاشة باش تفهموا شنو هو طبيعة المشكل. هذا مشكل تا هو عايشناه. كتجي اخويا لهنا لهاد WLAN، انا نوضحها لكم باش تشوفوها باش تفهموني. هاد WLAN كتلقاها ما طالعاش عندك وانت م connecté بال routeur وماضي، كتكون اخويا الكابل ديال ال RJ45 اللي هابط من ال adaptateur خصك تركبو في هاد البلاصة الصفراء، هاد البلاصة الصفراء، ماشي في هاد الكحلين، في هاد البلاصة الصفراء. Donc الا عندك هاد المشكل غتجي تبدل الكابل من الكحله للصفراء راه غيخدم لك. وطريقه التركيب الصحيحة 100% ديال ال CPE راه كاين فيديو غتلقاو في la chaîne وغتلقاو ال lien ديالو ان شاء الله في ال description. يعني هذا تا هو parmi المشاكل اللي كنلقاوها. كاين مشكل اخر الاخوان، كتلقى la carte، ركبتي ال CPE ديالك، ركبتي la carte ديالك، انت مأكد ان عندك ال réseau خدام لك. ولكن كتجي كتدخل هنا كتلقى aucun service في بلاصة Orange، aucun service. la carte خدامه، مأكد منها، تيستيتها في التليفون، كلشي مركب. فين كيكون عندك اخويا المشكل؟ كتجي تكونيكتا، كتدخل كتلقى هنا connexion actuelle 00. كتجي كتدخل هنا ال paramètres، كتجي لل WAN، كتجي ال paramètres. الا بدلنا les bandes شي دابا، لا ديكوشينا هاد les bandes، الا لقيتي les bandes عندك هنا قلال، راه غتمشي اخويا بدل les bandes، يعني ajouter 3 و 27 42، راه 100% غطلع لك Orange بحال هكا وغادي يخدم لك وغيقرا لك la carte. يعني في هذه الحالة راه كيعطيك هو في ال voyant CPE ليموني كيطفى ويشعل. في هذه الحالة possible حتى هادو يعني من المشاكل اللي كيقدروا يطراو. غنرجعوا ثاني واحد المشكل اخر ديال ال adaptateur. الاخوان، انا غنوريكم دابا ال adaptateur هنا شنو المشكل. الا قلبتي دابا، هاد البيض هو اللي غادي به انا ال CPE وهاد الصفر هو اللي غادي به الروتور. الا شفنا هنا الاخوان، المهم راه هاد الشيء كما قلت لكم طريقه التركيب الصحيحة راه déjà درناها في الفيديو. الا شفنا هاد الزرقاء خصها تمشي لل CPE شي، وهاد ال gris كتمشي للروتور. الا قلبتيهم راه ما كيخدمش، وهذه راه تقريبا راه معروفه. وتاكد ان هنا كاينه ال un ماشي ال zéro، وهذا راكب في بلاصتو. يعني هذا هو المشكل اللي كيدير لنا ال adaptateur. ها حنا تا هو عطيناكم الحل ديالو. كاين المشكل ديال les voyants اللي كيشعلوا في الروتور باش كتعرف كل حاجة وشنو خدام وشنو لا. المهم حنا غناخذوا عندك ال power، WAN وال internet وال VLAN. هو في الغالب راه فاش كيشعل الروتور غير بوحدو راه كيشعل لك ال power وال WAN، يعني هذه راه هي الويفي وهذه هي ال power. هاد ال WAN، شنو هي ال WAN؟ ال WAN الاخوان هو هاد الكابل الصفر انك جايب اللي مبرونشي هنا، ان ذاك ال adaptateur، ان ال CPE راه عاطي المعلومة لل adaptateur، ال adaptateur عاطيها ال routeur. Donc ال WAN الا كانت طافية راه ما تشعلش لك الانترنت، خاص obligé ال WAN هي الاولى تشعل. Donc ال WAN خاصها الا ما كانتش شاعله ال WAN، يا اما عندي هاد الكابل ما راكبش مزيان، يا اما ال adaptateur ما مركبش فيه الكابل مزيان، يا اما الكابل اللي بين ال routeur وال adaptateur فيه مشكل، يا اما الكابل اللي بين CPE وال adaptateur فيه مشكل. هادو كاملين كيعطيونا البوله ال WAN ما كتشعلش. يعني ما شعلاش البوله ال WAN، خصني نشوف هاد ال trajet هو الاول، les câbles مناضين، واخا يكون مشعل ليا مثلا الخضر في ال CPE، ال CPE قارئ، ولكن راه المعلومة ما واصلاش الروتور. يعني هنا في هذا المشكل كنشوف هاد les câbles هادو نبرونشيهم مزيان، نتاكد انهم مخشيين مزيان ولا كاين شي كابل مقطع ولا شي حاجه. يعني هذه parmi الحوايج اللي كيديرها ال CPE. الا البوله انترنت ما شاعلاش، كيكون عندك مشكل ديال l'APN، معروف هذا المشكل هذا. الا عندك الانترنت ما شاعلاش، راه ال CPE يقدر يكون قاري la carte وكلشي، surtout فاش كتدخل وكتلقى Orange والانترنت ما خداماش، راه غادي تلقى l'APN. وحتى في المشكل ديال les bandes، الا كنت تجيب سيليكسيوني واحد les bandes ودوك les bandes ال réseau ديالهم ما شادش عندك في la zone ديالك، حتى هو مشكل ديال ما كيشعلش لينا البوله ديال الانترنت. المهم هادو هما المشاكل اللي كيكونوا رائده. كاين ثاني واحد المشكل مهم و parmi الحوايج اللي مهمة بزاف، يعني من اكثر الحوايج مهمه، وهما les câbles. شوف اخويا les câbles، la qualité ديال ال câble، surtout في الريوسه. اكد لي اخويا على الكابل يكون الراس يبان لك فحال هكا. الا شفتوها الاخوان، شي الكابل هذا راه كابل ما غاديش تقدروا تلقاو فحال هاد la référence اللي فيه. هذا كيركب بال pince. خويا insister على الكابل تكون la qualité ديالو مزيانه، يكون catégorie 6، فهمتي؟ من الاحسن هي كاينه حتى 7، ولكن la plupart في المغرب كيخدم بال catégorie 6. الكابل خويا الا كان بان لك الكابل مدعدع من شي بلاصه، راه possible كيطيح لك ال connexion بزاف، ينقص لك ال connexion، يدير لك التقطاع، يدير لك بزاف المشاكل. الاخوان، les câbles ديال ال RJ 45 اللي كتانستاليو مع ال CPE، خذوا des câbles de bonne qualité، ما تقرمش في الكابل. راه داك الشيء اللي غتقرمو في الكابل غادي تخلصو في ال connexion، غتضيع لك. راه يقدر يكون CPE عاطي 100 ميجا وانت عندك كابل فيه مشكل ولا مقطع ولا مدغدغ من شي بلاصه، راه اخويا يقدر يوصل لك غير 10 ميجا وتبقى عايش العذاب. Donc انت عندك la connexion ولكن عندك مشكل الكابل عيان. يعني الاخوان، الكابليات ما تلعبوش معاهم، خذ كابل مزيان، الريوسه يركبهم لك السيد اللي غتاخذ من عنده الكابل، يكونوا تا هما ريوسه مزيانين ويركبوا. و l'entretien ديال les câbles، راه هاد النحاسات هادو، حنا كندويو على الناس اللي عندهم CPE مده طويله، هاد النحاسات هادو الا شفتيهم راه كيتصدعوا. Donc خويا الكابل حاجة مهمه. كاين واحد المشكل اللي شائع بزاف، اللي الناس بزاف كيجيو يسولوا عليه، اللي هو. هاد القضية ديال كتجي كتلقى مثلا فاش كتحل التليفون ديالك ولا PC ديالك، كتبغي تكونيكتي ال CPE ديالك، شنو كتلقى فيه؟ السمية ديال الروتور، ديال ال wifi plutôt، كتلقى CPE بلا هاد ال référence C 8 A 148، ولا بلا ال référence كتلقى ثاني 5 G CPE بلا هادشي. هذا راه مشكل، ما غيتكونيكطاش لك فيه، كيقول لك IP indisponible. par rapport الناس اللي عندها السامسونج واقيلا، ولا ما عقلتش بالضبط انا واحد اللي كيعطي هاد القضية ديال ال IP indisponible. المهم، الحل ديال هاد المشكل اخويا هو شنو هو؟ هو انك غتمشي اول حاجة les câbles، تعاود تبرونشي les câbles مزيان، قلبهم. يستحسن لا شكيتي في الكابل بدلو. مثلا انت مركب CPE في السطح، دار لك مشكل، حيدو اخويا من ال support، هودو حداك، خدم ب les câbles القصار بحال هادو. شري واحد جوج خليهم عندك بحال هكا في الدار، بحال هادو. انا نوري لكم يعني بحال هاد الكابليات، كابل قصير qualité مزيانه، خلي عندك ديما جوج في الدار ولا تخدم بهم، ديرهم مع التلفازه ولا شي حاجه. راه كاين هاد الصفار، كاين الابيض، كاين بزاف les câbles الناس. المهم، معلومة خلاوها على الخفيف نقولوها لكم حتى هي. الناس اللي كتقول لك باش نعرف انا ال câble ال catégorie كذا، داك الحماق ديالكم. ها انت اخويا، معلومة على الخفيف. كتجي هنا للكابل، الا بان لك اي كابل كتكون فيه واحد الكتابه، ها انت بحال دابا حنا كتبقى تقرا، كتلقى هذا catégorie 5 E. شتيوها الاخوان؟ شاي 5 E بانت لكم؟ CAT كيكون حداها رقم، فهمتي؟ انت خذ 6، الخمسة مزيان ولكن في ال métrage قليل، ال métrage كبير خذ اخويا 6، يعني catégorie 6 راه مزيان. كاين مشكل ديال l'APN وغنوريكم الحل ديالو. l'APN شنو كيكون هذا المشكل؟ المشكل ديال l'APN كتقدر شاعل CPE بالليموني ولا الخضر ولا الزرق، شاعلين les voyants، ما شاعلاش غير انترنت، يعني شاعلين هذوك الثلاثة والانترنت. الحل ديالو بسيط، كتجي كتدخل paramètres، je pense ها هو، كتجي كتوريك، كتدخل هنا paramètres، déconnecté. المهم، الحل ديال المشكل ديال l'APN احنا دابا غادي نديروه. نشوفوا المشكل ديال l'APN ونشوفوا الحل ديال هذا المشكل هذا. كما قلت لكم، راه كيشعل لكم CPE بالبوله soit ليمونيه خضراء ولا زرقاء fixe، ما كطفى ما كتشعل. كيكون هذا المشكل ما كتشعلش لك حتى بوله انترنت. الحل ديال هذا المشكل كتجي تقلب شنو. اول حاجة كتجي هنا كتلقى 00، يعني هنا 00 كتبقى fixe، يعني كما كتشوف في الشاشة هنا راه غتكون 00. انا هنا راه عندي l'APN مصاوب عادي، يعني راه داكشي علاش ما طلعش لكم 00. كتجي ال paramètres، المهم الناس، المهم هذيك ديال ال connecté ولا admin راه déjà دوينا عليها، ما غاديش نحتاجو نعاودو ندويو عليها. كتجي لهاد WAN، كتجي ال gestion de profil، ياك؟ ملي كتجي اخويا ال gestion de profil كتلقى هنا واحد الطابلو، هنا ما تلقاش data.orange.ma، غتلقى في الغالب internet.orange.ma. انت شنو غادي تجي دير؟ غادي تجي دير nouveau، غتكتب nom de profil هنا، كتب مثلا data بحال هكا. ال nom utilisateur ماشي obligé، ال mot de passe حتى هو ماشي obligé، بغيتي تكتبو كتب Orange ma، يعني Orange ma راه déjà كاينه فحال هكا، هاي راه هي فحال هادي Orange ma. انا نكتب لكم هنا Orange MA بحال هكا، او كبيرة هادي غتكون فحال هكا. بلاتي، غتكتب بحال هكا Orange MA بحال هكا. انا نحاول نخليها لكم ديت في ال description ولا في اول commentaire. ملي كتجي في هاد nouveau هنا كتكتب data، nom، كتب Orange ma هنا حتى هي، في mot de passe Orange ma. l'APN غتكتب بحال هكا data.orange.ma، صافي. غتكتب بحال هكا، غدير enregistrer. فاش غادي دير enregistrer، في الغالب راه كيجي هنا كتلقى ال nom de profil، كتجي كتسيليكسيوني، غتسيليكسيوني ديك data نيت. المهم، حنا نديرو هنا واحد ال test على الخفيف، غنسميوه data Orange ma، mot de passe هو. هادو راه واخا ما ديرهمش راه ما كاينش مشكل، بغيتي ديرهم ديرهم، ما بغيتيش بلا ما ديرهم. هنا data.orange.ma، كدير enregistrer. المهم هنايا، المهم هنا الاخوان، هو راه غيدير redémarrer، يعني غيتحط وغي redémarrer بوحدو. sélectionner، الا ما تحطاتش ليكم، ما redémarra ش بوحدو، غتجي هنا في هاد ال data. انا نوريكم الطريقة كيفاش غادي تجي في ديك data وغادي تخدم. بواحد الملاحظة الاخوان، واحد المعلومة نيت ما حد تفكرتها في المشكل ديال ال IPTV. الناس اللي كيقدر يجيب ال CPE وما يخدمش له مع ال IPTV، يعني هذا المشكل تا هو راه من المشاكل الشائعه. كتجي اخويا لهاد IPTV، ها هي كتبان لك، ها هي هنا اللور، كتكوشي DM و IPTV. هاد ال voix ما عندك ما دير مع désactiver، حيت كما قلت لكم ال fixe راه ما يخدمش لكم في هاد القضيه. يعني IPTV غتكوشيها وغدير appliquer. المهم حنا الاخوان غنتسناو حتى redémarrer. المهم راه صافي، هنا غتجي تسيليكسيوني هنا في هاد ال data، غادي تسيليكسيوني، غادي تكتب ديك data وغدير تحط هنا، تولي تبان لك في ديك data.orange.ma، غدير appliquer، صافي غدير appliquer، راه غادي redémarrer بحال هكا. الشي ها هو هنا sélectionner، هنا ولاو عندي جوج، ولا عندي data اللي كتبت انا و Orange Ma اللي دار par défaut، وبجوج راه نفس l'APN. علاش؟ حيت حنا بجوج درنا نفس l'APN. غتسيليكسيوني داك اللي درنا حنا وغدير appliquer، غدير appliquer، غير redémarrer. القضية هنا كتديسيليكسيوني هاد ال voix، كتسيليكسيوني IPTV، صافي. هادي راه تقدر تحل لك المشكل ديال ال IPTV الا ما قراش لك. وتا هاد DM الا ما دازتش بهادي، زيد سيليكسيوني DM وراه ان شاء الله غادي دوز. هادشي اللي كاين الاخوان. مهم نرجعوا ونشوفوا المشكل اللي دوينا عليه ديال ال fixe. المهم الاخوان، شفتوا معنا المشكل ديال ال APN وال IPTV اللي درتو لكم في PC باش تشوفوه. نرجع ندوي على واحد النقطة مهمة قبل ما نحبس الفيديو ونساليو. النقطة ديال ال fixe، خويا ال fixe ما يخدمش لك مع ال CPE، بلا ما تحمق راسك، بلا ما ديرونجي دماغك، كون مرتاح من هذه الناحيه، ان ال fixe CPE ما يخدمش لك فيه الا في الناس اللي خداو انستالاو من عند الشركه، راه في ديك الحالة غادي يخدم. الناس اللي كيشريو وكيجيب كارطه ويركبها فيه ولا كتبدل الكارطه l'originale، راه ما يخدمش لك اخويا ال fixe فيه. كنعتذروا على الصوت ديال الشتا، راه كتسمعوه، تبارك الله، الله يرحمنا. المهم هادو هما المعلومات كاملة تقريبا، المشاكل اللي عايشتها، اللي تفكرتها نوطيتها، راه هي هذه، اللي ما تفكرتهاش سمحوا لينا الاخوان. عندك شي مشكل في ال CPE خلي لي في commentaire، تقدر داك المشكل لا بان لي الناس بزاف داروا عليه j'aime راه ندير عليه فيديو. حتى اخويا الا عندك القضية ديال شي مشكل اخر في شي حاجة اخرى خليها لي في les commentaires. الاخوان راه les commentaires ان شاء الله غنبقى نهز منهم des parties، غنديرها ان شاء الله في البداية الفيديو، غنبقى نهز ثلاثة اربعة les commentaires نجاوب عليهم في البداية الفيديو. ما كنبغيش الاخوان نطول لكم فيديوهات بزاف، كنحاول نعطي معلومات بزاف في الفيديو، يعني le maximum possible، انطلاقا من التجربة ديالي في هاد CPE وداكشي اللي عايشتو فيه. كنشكركم على المشاهده. اللي وصل هنا يخلي لنا سنة سعيدة 2026 الاخوان في les commentaires، وكنشكركم بزاف. دير like و abonner، ان شاء الله راه محتوى غادي يجي، راه نهار على نهار ان شاء الله معلومات اكثر، ولا للتفاهه، المعلومات والحقيقه، اللي زوين زوين، اللي خايب خايب. ديروا لنا like و abonner وخلي الراي ديالك الصريح، سواء كان زوين سواء كان خايب، انا راه كنتقبلو بكل فرح.